السلام عليكم البنات. اليوم في مطبخ ام نوح راح نديرو كيكه الفلون بزوج طبقات سهله اقتصاديه وبزاف بنينه. كمقادير عندنا 3 حبات بيض، نص كاس سكر، نص كاس زيت، شكاره خميره نواره، مغرفه صغيره لافاني، و7 مغارف فارينه. نبداو بالطريقه. عندنا 3 بيض، نحط عليهم نص كاس سكر، نص كاس زيت، ومغرفة فاني، مغرفة صغيرة على فاني، ونخلطو كامل هذه المكونات حتى يذوب لنا السكر. بعدها كي يذوب السكر نزيدو 7 مغارف فارينة وساشي خميرة نوارة بهذه الطريقة. من جهة أخرى أنا كنت درت بابي كويسون في المول تاعي اللي راح يدخل الفور. هذا هو القوام تاع الخليط تاعنا، هو مسكوتشو عادي، درت له بابي كويسون. ندخلها للفرن مدة 30 دقيقة على درجة حرارة 160 درجة. من جهة أخرى نديرو الطبقة الثانية واللي هي فلون، نص لتر حليب، 2 مغارف فلون نوارة ذوق شوكولا ولا أي ذوق تحبوه، و2 مغارف نشا. نخلطو كلش بارد في بارد ونحطوهم على نار قليلة مع التحريك المستمر. لازم نحركو البنات باه ما يهبطلناش النشا ويتحرق. بعد ما طيب الكيكه تاعي ولا المسكوتشو نخليوها تبرد مليح في الثلاجة. بعدها نضيفو عليها طبقة ثانية اللي هي فلون ونشا تاعنا والحليب، ونتحصلوا على هذا الشكل، ونزينوها كما رانا حابين من الفوق.